السلام عليكم، مرحبا بكم عشاق جلابه الجزيرة الحره، عشاق زيت التقليدي الاصيل اينما كنتم. دائما الجديد واللي كنوعدكم به يوم الجمعة ان شاء الله، الحصيلة اللي كتدخل ديال الجلب وديال الاثواب اللي هو اليوم التاريخ ديال 22 11 24. كاين مجموعة ديال الاشكال والوان مختلفة وال qualité احسن ما كاين في الجلابه البزيويه، في الخدمة طبعا النسيج والمواد الاولية. ما نطولش عليكم، نحاولوا نبداو بهاد الخرقة هذه اللي هي l'orange. الناس اللي كيسولونا على l'orange بالصفر والازرق سماوي، هذه طبعا الزواق ديال الميمات كما كتشوفوا الخدمة ديالها، اللهم بارك، حاجة متقونه. هذه زواق رسمي معروف. الناس اللي كيسولونا على ال gris foncé سدا سدا simple، الناس اللي كيبغيو ال simple سدا سدا. انا سيدي دائما كنعطيك garantie من المحل، من المقر اللي كتخدم فيه جلابه البزيويه اللي هو بزو اقليم ازيلال. هنا كنخدموا جلابه البزيويه، وهنا يعني كنقدروا نتكلفوا لك بالخياطه باحسن جوده اللي تقدر تجيك في المناسبات ديالك. هذا الابيض سدا سدا simple، الناس اللي كيبغيو ال simple ما فيه لا حرير لا حتى شي حاجة، الخدمة ديالها اللهم بارك ورقيقه ومفينيه، finition اللي هي اهم حاجة في هادشي كامل. خاص الخرقة تكون فينيه مخدومة على حقها وطريقها. هذه خضر وماشي الخضر اللي كنا كنخدمو، على خضر spécial كما كتشوف. هذا اللون راه جديد الخضر، الزواق ديالها كذلك المهمات بالابيض مشرطه بالمهمات، شي حاجة ناضيه. الصفر بالابيض، هذا صفر غادي الزعفراني. الناس اللي كيسولونا على هذا اللون، هذا اللون كنبيعو منه بزاف، كيخرج هذا كيمشي في جميع المناسبات الرسمية والاعياد، الحفلات. دابا جاي رمضان ان شاء الله، الناس اللي كيبغيو هذا اللون. وهاد السلعة هادي راه كتقلال في رمضان، كنخدمو عليها دابا كتقلال شوية، والخدمة غادي نحبسوها بالنسبة لهذه المناسبة باش يعرفوا الناس بان راه الخياطة ما غاديش نخدمو في رمضان. قبل من رمضان واحد 15 يوم ما غاديش نبقاو نشدو الخياطة ان شاء الله. الناس اللي كيسولوني على اللون ديال الصوف، خرقه تكون باللون ديال الصوف مشرطه بالابيض، وهذه يعني هذه خرقه القياس ديالها كيكون فيها 3 متر على متر و70 حتى متر و80 في العرض، يعني قياس وافي للجلابه. هذه راه فيها اللون ديال الصوف كما كتشوف، طبيعية، زواق ديال الميمات. كاينه سدا سدا بكحل simple، ملي كنقولوا سدا فسدا يعني صوف 100%. هذه كحل كتبان هكا، الا دير لها فراجيه بالكحل ومن الاحسن دير لها شي فراجيه بالابيض، كتعطيك شكل راقي هماوي. الناس اللي كيبغيو يلبسوا حاجة ديال النخوه هماويه، كنعطيك احسن ما كاين، كنعطيك ال garantie، كنعطيك الضمانة من بزو من المكان ديال الجلابه البزيويه. هذه كذلك فيها اللون ديال الصوف مشرطه بالحرير مسكين بارد. الناس اللي كيبغيو هاد الشكل هذا راه كاين راقي اللهم بارك، شي حاجة خدمة garantie. بالنسبة للتوصيل راه متوفر الى جميع مدن المغرب وخارج المغرب. اللي بغى شي شكل ما عليه الا سكريني، وحنا راه الاشارة ديال الزبناء ديالنا. حاولوا تدعموا هاد ال page ديالكم. هذه راه جلابه بيضاء رسمية، ملي كنقولوا البيض الرسمي زواق الميمات اللي هو زواق معروف. هذه كتلبس في مناسبات رسمية كما كتشوف، جلابه ناضيه خرقه. اللي بغاو هاد الشكل هذا. كاينه هذه ثاني فيها ال blanc cassé، لا هذه ديال الاستاذ مهدي، هذه خدمناها commande، هذه خدمناها commande الاستاذ مهدي، عطانا الزواقه والشكل خدمناها ليه بالصحة والراحة. الاستاذ مهدي راه شفت هذا الفيديو، الجلابه ديالك مزيويه هي واجدة، بقات ديال الحبات تكمل من هنا لواحد اليومين ان شاء الله ونصيفطو لك الامانة ديالك. الابيض كذلك، الابيض تقريبا دابا راه كتدخلنا واحد 10 في السيمانة، كندخلو منه على حساب رمضان. ابيض في ابيض، زواق الميمات اللي هو معروف غني عن التعريف وشي حاجة ناضيه. حاول تقرب معايا شوية هنا، شوف تبارك الله الخدمة ديالها finition، شي حاجة ناضيه هماويه. ملي كنهضروا على الجلابه البزيويه راه كنهضروا على ملكه الزيت التقليدي الرسمي، كنهضروا على احسن ما كاين في اللباس التقليدي بصفة عامة. كنهضروش على داك الحطب، ما كنهضروش على خدمة ديال الدراز، هذاك الشيء ما كنديروش انا في نهائيا. بالنسبة لهذا سلهام سدا سدا uni simple، فيه 3 متر ونص على متر و80. العبار وافي. هذا اللي بغى يديرو سلهام بحال السلهام اللي خدمنا الاخوان اللي كنا بارطاجينا قبل. كذلك الابيض، الابيض في الابيض تبارك الله. ملي كتقيس الثوب اولا الخرقة كتلقاها بواحد الجودة عالية، الخدمة ديالها والمواد الاولية ديالها، يعني واحد العناية من الصناعيات او الطاقم اللي كيخدم لينا. هذه باندا بالزيتي وال blanc cassé، مخدومة على ال blanc cassé كما كتشوف. باندا خدمة ديالها متقونه اللهم بارك، متينة، جلابه متينة ورقيقه. l'orange بالابيض، الناس اللي بغات l'orange بالابيض. وفي الاخير راني نعطيكم واحد التحفة ما عمرنا خدمناها وما عمرها تخدمات في الجلابه البزويه. كاينه حاجة هماويه بالنسبة لهذه l'orange، الناس اللي كيبغيو l'orange يكون مشعشع شوية بالابيض، زواق كذلك ديال الميمات اللي هو زواق رسمي معروف. اجي معايا دابا غادي نوريكم واحد الجلابه اللي ما عمرها تخدمات عندنا منها وحده، خدمناها هذا العام ومازال خدامين على اشكال جديدة ما عمرها تخدمات في بزو. هذا الشكل هذا اللي بغاة، كاينه هاد الخريقه ال gris، الناس اللي كيعشقوا ال gris، ولكن داخله فيها الحبة وماشي كثيرة وماشي شتوية، هذه صيفية نخويات تلبس كاع في المناسبات، ولكن شي حاجة هماويه كما كتشوف. حاول تقرب معايا شوية. ال gris شوف الزواق كيدير ما شاء الله. وهاد الشكل كاع اللي دوزنا كاملين يقدروا يلبسوهم نساء ورجال كما كنقول الاخوان. الخياطة هي كدير الفرق. هذه فيها جوج خيوط ديال الحبة كما كتشوف، واللوحه ديال السده، فراش بيض ديال الحرير من هنا ومن هنا، وفيها الخط ديال الحبة مشى معاها واللون في اللون gris. بقى لينا الخط الفريش ديال هرسنا به اللون ديال الحرير gris. وهادشي اللي كنعطيك هنا ال garantie. وهاد اللون وهاد الشكل ما كيديروش عشوائيا، راه كنبداوهم حنا الاولين عاد كيديهم صحاب ال copie الله يسهل عليهم. لان هاد ال page الصراحة خاصها الدعم، لان ماشي انا مخلي الناس اللي كتبيع وتشري في الجلابه البزيويه وفي مواد اخرى، كنخلي هاد ال page كنخليهم كيدخلوا، كنشوفهم كيدخلوا، الله يسهل على الجميع. كنبغيهم يستافدوا من معلومات على الجلابه البزيويه وعلى الصناعة وعلى الالوان، مزج الالوان، لان هادشي ما كنديروش عشوائي الله يسهل عليهم. كنبغيو هادشي وكنشجعوا الشباب بالاخص اللي طالعين باش يخليو هذا المنتوج هذا يعني يحافظوا عليه ويسوقوه باحسن صوره، وهذا هو الاهم من هادشي كامل. والناس اللي كتدعم هاد ال page راه هذه صناعة ديال بلادك، احسن حاجة يعني انسان يحافظ على التراث ديال البلاد. هذه سياسية بالمناسبة، ماشي بحال شي وحدين غنقول لك بزاوية، هذه سياسية مخدومة بالمساج حتى هي اليد. هذه راه صابره gris فيها رجيلات الصفر وفيها اللوحة ديال الحبة. هذه كتلبس في الخريف، هذه تلبس في الشتاء في الخريف، يعني عندها النخوه ديالها وخفيفة ماشي ثقيلة في الوزن. خليها حتى نحاول نطويها. كاينه كذلك هذه باندا سياسية، هادو كاين اللي تيقول لهم زاويات، الله يسمح لهم ويهديهم، لان هما اللي خسروا بزاف هاد المنتوج ديال الجلابه البزاوية اللي لقينا فيه مشاكل، وكنحاولوا نصلحوا ما ضاع. بالنسبة لهذه راه سياسية جوهره باندا نحلها لان عجباتني الخدمة ديالها والصفاوه ديالها صراحة. كتلقى الصناعية كتبدع كتعطي من عندها. باندا ما فيها ديال الحرير لا صابره، فيها باندا ديال السده وباندا ديال الحبة. اللي كنقولوا السده اولا الحبة راه صوف 100%. والناس اللي بغاو شي سلهام يكون ثقيل، سلهام يكون شتوي ماشي ثقيل ولكن شتوي، الوزن ديالو خفيف. هذا كذلك راه ديال السيس، الخدمة ديال المسج، ولكن سميتو ديالو العبار ديالو راه فيه 3 متر ونص، غيقدك سلهام مخير ما شاء الله. العبار فيه وبلدي بلدي، وكما كتشوف الخدمة ديالو اللون راه لون الصوف، سلهام معتبر اللي بغاة ها هو موجود. هذا راه تلبسوه في هاد الشتوى ديالك مخير، وتلبسوه حتى في الصيف. المدن الساحلية اللي كتكون باردة في العشية راه تلبسوه لان خفيف ماشي شي واحد ثقيل. هذا راه متوفر حاليا عندنا منه غير هذا اللون هذا، يقدر يدخل لك حل من بعد. بالنسبة نذكر الاخوان الموقع ديالنا بزو اقليم ازيلال اللي كيبعد على 170 كيلومتر اتجاه مراكش. اللي بغى شي حاجة يا عليه الا تواصل معنا على الواتساب 0652 15 130 64. screen الشكل اللي عجبك صيفطوا ليا. بغيتي نصيفط لك الثوب مرحبا، صيفط لي l'adresse ديالي نصيفط لك. بغيتي نتكلف لك بالخياطه صيفط لي القياس ديالك. والباقي علينا غنخدم لك شي حاجة اللي garantie وعلى الضمانة ديالي، لان كنبيع لك من المحل، كنبيع لك شي حاجة اللي تعجبك تلبسها وانت مرتاح. كنبغي نقول لكم حاولوا تدعموا هذا ال page، والسلام عليكم.